السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما عدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم موديل يعني دلتا خوتنا اللي خرج بزاف شباب تحفة ما شاء الله، عشاق يعني كما يقول لك بيبان ouvrantes. خوتنا رانا جبنا لكم موديل بزاف شباب كما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على six portes، الشكل الخارجي تاعها اللي خرج قوة ما شاء الله. خوتنا finition ما نحكيلكمش، عندكم فيها ست بيبان خوتي كما راكم تشوفوا فيها، plus 3 tiroirs لتحتها. خوتنا نبداو نوصفوكم في la chambre هذه يا خوتي كما راكم تشوفوا فيها deux portes ouvrantes هنا على اليسار. خوتي انا قسمنا لكم درنا لكم deux portes miroir avec 3 tiroirs خوتي كما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله. وعلى اليمين خوتي درنا لكم deux portes ouvrantes. خوتنا la finition تاعها ما نحكيلكمش، هاد اثاث ثقة باينة design و finition وتحفه ما شاء الله. خوتي كيما راكم تشوفوا في هاد l'armoire خوتي يعني اللي خرجت ما شاء الله. خوتنا le bas تاعها تحت اش داير خوتي، très très bien fini. خوتنا نروحوا للجهة اليمنى خوتي، هذا الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم. للداخل خوتي عندكم فيها quatre étagères plus خمسة دفات تحفة ما شاء الله. ال milieu تاعها خوتنا فيها la tringle plus 3 tiroirs، 1 2 3 خاوتنا. والجهة اليسرى خاوتي واش كاين على اليمين كاين على اليسار، quatre étagères plus خمسة دفات يعني اللي راح ترفد لكم ما شاء الله. نروحوا خاوتي le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه 1 60 sur 1 90. عند اثاث ثقة خاوتنا راكم تلقاو صحة و finition و design. métrage تاعو متر و60 على متر و90. خاوتي تفضلوا معنا، l'encadrement تاعها كاع bois rouge، capitonnage تاعها خاوتي كاع في الباولو كيما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة تحفة ما شاء الله. نروحوا ل petit dossier تاعها خوتي، petit dossier تاعها خدمنا لكم l'encadrement تاعو كاع en bois hêtre، en bois rouge خوتي عفوا، كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله. كيما رانا نروحوا la table de nuit تاعها خوتنا، فيها قاعدة زجاجيه fumée، فيها trois tiroirs خوتنا ما شاء الله، bois rouge complet en bois rouge خوتنا كيما راكم تشوفوا. design تاعها بزاف شباب خوتنا باش يجي متناسق على حساب l'armoire خوتي. نروحوا la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها خوتنا فيها قاعدة زجاجيه fumée plus 1 2 3 4 5 tiroirs خوتنا. design تاعها بزاف شباب خوتنا. كنتم على chambre ديلتا، ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا حنايا خوتي، وكما يقول لك يعني رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. السعر تاع la chambre دلتا 13 مليون 800 خوتي، وال pack تاعنا خوتنا راكم تعرفوه. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، سلام. وعندكم ثاني متابعينا الكرام le pack promotion اللي فيه sommier coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم le pack D 25 اللي فيه sommier coffret، matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. نشكركم خوتي على متابعة هذا الفيديو اللي كان رائع بزاف، بحضوركم، باعجاباتكم، تعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.